Salut Samuel, ça va? Salut Mounhim, ça va Mounhim? Voilà. أهلا وسهلا. Heureux. Ouais, enfin. Enfin, ouais. Moi, ça n'a pas marché, Andy. Ouais, je sais pas pourquoi. C'est le même Je sais problème اللي pas, واقع Wallah. معنا. C'est vrai? لا لا والله لا وقع لي مع جيدا مع قريشل. لا ميم شوز. Ah ouais? ايوا سا كوم سا شي بس ما كاين ماشي مشكل تا هكذا راه مزيان. تا صافي هكذا راه مزيان. غادي يشوفونا لي بونج ديالنا وكلشي غادي يشوفنا ان شاء الله. فهمتي Ça كلشي marche. غادي يشوفك ان شاء الله. Qui d'ailleurs, ça va? صافا كلشي بخير على فريش. Ça va, مزيان. ايوا توحشناك. سهلة. توحشناك عواد. معنا دابا منعم، فشتالي، مريم، كي دوطخ، ووليد. تنسلموا عليهم كاملين. تنسلموا عليهم كاملين بيان سور. ونعم وشتاليا وكل مريم وكل شيء امين. وسورتو منعم نسلموا عليه بزاف. وسينو صافا قول لي كنتي خدام اليوم ياك مازال شنو؟ يا قول لي tu étais au travail. والله إلا جيت au travail. اي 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 ايوا والله سيدي مزيان والله. مزيان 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 جي فطرتي تيرميني تما au مع travail ولا؟ اه الله. ماما درت واحد سيدي الله يعاونك الله يعاونك. التوبر مع لي دات مع فهمتي. ها اه ماما ماشي درت بس ما واحد كان ايوا كي التوبر درتي مع مع لي دات ومع هادشي كامل. شنو؟ الكونفينمون ولا كونفينمون كونفيني ولا شوف. لا في سويسرا ما كاينش كونفينمون في سويسرا. الو كونفينمون سويسرا علاش؟ الو الو. علاش باسكو يا علاش ما كاينش با كونفينمون في سويسرا؟ ما ليكونومي. فهمتي، ليكونومي وي دابور. ولكن عندكم دي كا بوزيتيف وداكشي. بزاف بلوس كو ماروك. اه واو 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 واو. با خويا عاد جي روبري البينغ بونغ هذيك يا 2 جور. اه والله الا. ايوا دابا ايوا كي غادي ديروا كدير لا بافيت ها كدير البافيت ولا ما كديرهاش؟ لا نو، كاين جوست 4 جوار في لا سال كامله مع لي زيسباسمون مع فهمتي. مم. والله يحفظكم وصافي اخويا الله يحفظ. وتتغامروا يا اخويا تتغامروا. انا والله ما تنشوف. انا والله ما نرجع والو والله ما واحد لا علاش؟ عرفتي علاش. ولا حقاش الكره لا بال تيقيسها بلا مان ديالو. العرق ديالو. كان كيسالي لوساد كنتقلبوا ويلي وبزاف ديال الحوايج. دابا انا اخويا. مع جيسبر كو سا اه فا اخويا بارتير. والله يحفظ وعندك رد بالك. Ouais. لا ماما صافا لاباس عليها كلشي بخير. كلشي بخير، انت صافا كلشي بخير. والله الا بخير الحمد لله امبيكابل. تو فا بيان يا سلام. كاين هوغوزمون. حتى شي مشكل سيدي مزيان. ايوا هوغوزمون. يلا بغيناك يا سيدي اليوم تعاود لينا. بغاو الناس صافي يعرفوا يلا. عليك. بغاو الناس يعرفوا عليك كل شيء. يلا. كل افيك شيء بغاو بليزير. يعرفوا عليك
ما تنشوفكش تنشوف غير العين ديالك هي اللي كنشوف. فوالا وخليك معنا. قلت لك بغاو يعرفوا عليك الناس، لو ديبي ديالك كيفاش بديتي، فين بديتي، فين تزاديتي، كيفاش درتي حتى دخلتي لو تنس دو طابل. فهمتي داك لو ديبي، فريمون لو ديبي ديالك. الوغ فين تزاديتي دابور؟ تزاديتي في لا سويس ولا au Maroc؟ في لا سويس à Genève. دونك Genève. تزاديتي في لا سويس نيفل عفيريت. دونك عندك دابا دوبل ناسيوناليتي جو بونس لا. Double nationalité. آه، Suisse et marocain. فهمنا. سويسي Marocain ماروكان et suisse. ولكن. Marocain et اه suisse. Marocain. نورمال Marocain et suisse. بعد عاد تفاهمنا. يا Marocain et العفيريت. suisse. اي والله يعطيك الصحة، كلشي بحال كلشي مزيان. ايوا دونك Marocain. دونك كيفاش بديتي لو تنس دو طابل؟ كيفاش طاحت لك ليدي باش تمشي تلعب لو تنس دو طابل؟ واش كان شي واحد في لا فامي تيلعب؟ واش سيتي باغ هازار ولا كيفاش؟ Là, d'abord, au tout début, contre football. فهمتي. Ensuite, كان واحد كنت الكلوب تلعب à الفوتبول، côté. شحال كان عندك من عام ديك الساعة؟ هذيك 13 ans, 14 ans. ويلي على 13 14 انا انت 13 14 عاد بديتي لو تنس دو طابل؟ Ouais, mais à 14 ans, بديت le tennis de table. 13 ans, 14 ans. ويلي على 13 14 عاد بديتي لو تنس Voilà. دو طابل؟ En 2014, j'ai commencé. Il عاد y a بديتي 6 لو ans. تنس دو طابل حتى ل Donc 2014؟ à 13 ans. Exactement à 13 ans. مزيان والله الا صافي بليزير. اه À 13 ans, j'ai commencé. دونك راك بروغريسيتي دغيا دغيا فيت في. Ouais. J'ai- Tu as j'ai, bien euh, progressé. j'ai- En 2014, j'ai commencé les compétitions. Et j'ai direct commencé. زعما كنت في le club de football où ça m'a pas plu. Directement, مشيت ping-pong. ولكن كيفاش مشيتي للبينغ؟ اللي بغيت نعرف شنو اللي خلاك تمشي للبينغ؟ واش شفتيه في التلفازة؟ واش شفتيه في لا واش لا شي لا صاحبك الكلوب كان كان كيلعب à وداك côté du معاه؟ football. حدا بحال اه الوداد فهمتي. بحال الوداد. اه وكنت كتمشي حدا تتفرج مرة والكلوب. مرة كتفرج؟ مشيتي تتفرج وعجبك الحال؟ Voilà. Où l'entraîneur كان آه. très gentil. Ou فهمتي. انت C'est tu étais le l'entraîneur seul le ماروكان plus important. ولا كانوا d'autres ماروكان تما؟ لا بوحدي. Déjà marocain, اه le seul في سويسرا. وي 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 دونك لي ماروكان تما قلال شوية. ما اه كانش بزاف. Il y a pas مزيان beaucoup. سيدي. دونك مشيتي تفرجتي عجبك الحال، قلتي بوكوا با ندخل. اه Et ensuite, j'ai accroché ou صافي دونك بديتي في 2013؟ 2014, ouais. والله الا 14 وتتلعب اجوردي في هذا لو نيفو هذا، مزيان والله الا برافو. Ouais, 2014, سي ouais. بيان. Pile poil. 2014 باسكو حنا فوقاش كنا تلاقينا حنايا اول مره تلاقينا انا وياك؟ جو بونس 2007, 2016, اول مره 2000 2016 2017. اه 2017 ورا ولا 2000. انا جو مي رابيل نهار كنا تلاقينا اول مره راك ديجا تلعب مزيان، فهمتي. ça va encore, ouais. 2000 اه 2016 ممكن. اه 2016. مزيان. لا الا مزيان. ايوا دونك في لو كلوب ديالكم شنو كان، كيفاش كنتو كتري، كيفاش بديتي، كيفاش كانت لونطريمون، واش كانوا لي تورنوا بزاف باش بروغريسي، كيفاش درتي تا بروغريسيتي زعما كاين دغيا دغيا، كيفاش درتي حتى وصلتي لهذا النيفو هذا في واحد الوقت وجيز؟ Les entraînements مهم. au début كان vraiment ماشي باش نلعب فهمتي. ou après de plus en plus ça m'a plu et j'ai commencé à jouer de plus en plus et ensuite j'ai pris vraiment beaucoup de plaisir où j'ai commencé à me dire Brit vraiment ندير هاد السبور باش نكون فور ماشي غير باش نلعب. et فوالا donc دونك كانت عندك العزيمه باش توصل جوسكو بو، ماشي غير باش تلعب وصافي. دونك كنت باغي فريمون exactement توصل. آه. voilà et آه. ensuite direct quand j'ai commencé après 2 mois j'ai pris
j'avais déjà ma licence, j'ai commencé les compétitions après 2 mois. Et après 2 mois déjà بديت مزيان. directement. والناس ما Après, c'était. كيضيعوش الوقت. Chnou? ما تضيعوش الوقت يا خويا تما عرفتي فيت في فيه Ouais, دخل لي non, non, c'est كومبيتيسيون. rapide. C'est rapide. سيدي والله الا Parce هادشي هضره عندكم مزيان. il y a des niveaux différents. Donc, بحال, tu commences avec les niveaux ديالك, même si tu es licencié, كاين le petit niveau, ou après, كتطلع شوية بشوية. اسمح لي سليم انت تسلموا على سي سامي وزاني قال لك Ah, لي شامبيون حنا معكم. تبارك الله عليك سي سامي وتبارك الله على كاع الناس شكرا. اللي راهم معنا. تبارك الله على كاع الناس اللي راهم معنا وتيشوفوا هذا لو ديريكت هذا. واللي بغى يطرح شي سؤال على لو شامبيون ديالنا سليم كرام دونك يكتبوا لنا في لي كومونتير وغادي نسولوه. فوالا دونك اللي بغى يسول السي سليم كرم شي سؤال ولا هذا مرحبا وغادي نقولوها له نطرحوا عليه السؤال. اللي بغى يعرف على شي حاجه ولا هذا مرحبا. فوالا دونك بديتي تتلعب سليم. بديتي ما تتلعب لي كاينش تورنوا هشام. ما كاين. سي با غاف الا ما كانش راه غادي يشوف له لايف من بعد غادي يشوف له لايف صافي. حتى غادي نبارطاجيوه في هذا في يوتيوب في هذاك في لاشين ديال يوتيوب وفي فيسبوك عندي وعندك غادي يكون دونك كلشي غادي يشوف. اه سي صافي. معروف سي سعيد معروف قال لك برافو سي سليم دونك ميرسي بوكو. Merci. دونك اللي بغى يطرح شي سؤال مرحبا. سي تامي قالك برافو تانتا برافو سليم. دونك اللي بغى يطرح عليه Merci à شي Sitiam. سؤال مرحبا. سي سامويل قالك لا ستار. معكم مي فخير وتوحشناك بزاف خويا منعم. ايوا شوف راك عارف المعزه ديالك منعم تيرسلت لو غران شامبيون ديالنا ديال ليكيب ناسيونال. تنسلموا عليك بزاف بزاف حبيبي وتنقولوا لك رمضان كريم. وان شاء الله غادي نديروا معك واحد اللايف انت ضروري غنديروا معك واحد اللايف باش تعاودنا على على البدايات كلها نهار بدينا انا وياك حتى سالينا. ان شاء الله محارب ديال الناس سي منعم. il a très bien joué في لي جو d'Afrique ياك سليم Ah, mon منعم. ami, c'était le برافو. sauveur du Maroc. malgré les blessures et tout ça. Ah, والله لا ouais, c'est vraiment vraiment, bravo. c'est vraiment dommage. Il m'a donné plus de tournois avant, باش ناخدو plus de وغادي cotes. نهضروا. on va parler على هادشي هذا. Vraiment dommage. دونك تري بيانتو ان شاء الله نديرو معاك السي منعم واحد اللايف ان شاء الله بيانتو ان شاء الله. دابا نتكونتاكتا معاك باش نرسل ان شاء الله بزاف د الحوايج. فوالا دونك تحيه ليك تحيه لسي سامي قال لك فوقاش تلعب معايا نعطيك شي سلخه. قال لك سامي فوقاش تلعب معايا يعطيك شي سلخه. Parce que Tami, عرفتي Tami, au tout مالو. début, quand je suis venu au Maroc, اه je t'ai appelé انت مصطفى باش نلعب. اي انت هو باقي الاول عاقل اللي عيط لك. انت هو الاول باقي مع عاقل. ايشان. ومن بعد tu m'as trouvé واحد لونترينمون مع سي تامي. دونك اي تامي هو عيط لسي الاول. سامي عيط عيط للتامي اه وبقى ديت لك معاه واحد لا سيونس ديال اكزاكتومون لونترينمون. اي الاول اللي باقي. لعبت هو مع تامي. ايوا دوك عندك سوفونير زوين معاه. اه والله لا في لا سال ديال في في باب الحد. باب الحد فوالا. هي تمجاج سميتها تمجاج ديك البلاصه. تام الجات فوالا. اكزاكتومون. فوالا. سي عبدو تيقولك سالي Salut سليم Salim, جيسبر. j'espère que tu te portes bien et bon Ramadan. شكرا فوالا عبد العاطي ميرسي حتى عبد انت. اللطيف. عبد اللطيف ديال الوداد الله يجازيه بخير. بريباراسيون فيزيك ديال البريباراتور فيزيك ديال ليكيب ناسيونال. تبارك الله عليه وسيد ظريف بزاف. دونك نكملوا سي سليم. نشوفوك ما تنشوفوكش. كتشوف فين دابا. مشيتي دابا كنشوفك ها. دونك فوالا بديتي تتلعب لي تورنوا. زيد بديتي تتلعب لي تورنوا بديتي كتريني مزيان. دونك فوقاش تلعب اكزاكتومون. فوقاش غادي تربح اول تورنوا ديالك او لا بقيتي في لا فينال يعني شي تورنوا اللي اول مره تما في لا سويس اللي عجبك ووصلتي حتى لا فينال وهذا دونك في فوقاش. سويسرا لا ديفيرونس كاين دي نيفو ديفيرون فهمتي.
ماشي كلشي بحال au Maroc ou là non au Maroc je suis pas sûr exactement mais كاين des niveaux différents donc quand j'ai commencé كنت في اها. النيفو le plus bas possible فهمتي le niveau le plus bas possible و كنت كنلعب مع النيفو يعني ديالي خاصك يعني خاصك بزاف ديال لي بوان باش يلاه تطلع للفوق. يعني خاصك تربح بزاف. exactement exactement اه voilà donc au début j'ai gagné un tournoi mais ما كانش un grand tournoi كان واحد التورنوا مع النيفو ديالي les licenciés au tout début فهمتي بحال dès que اه. tu commences عندك les joueurs ديال النيفو ديالك اوكي. أميمة بطاش، سالي أميمة. قالت لك لا أميمة بطاش قالت لك كتفضل تلعب مع لي ماروكان وبيان ليكيب ديالك فين كتلقى راحتك اكثر. قالك فين كتلقى راحتك اكثر؟ واش في ليكيب ديالك في لا سويس ولا ملي كتجي المغرب يلعب فريت وتتلقى الكسكس وتتلقى داك الشيء الاخر؟ واش تعطي l'energie bah, كسكس هاد يعطيك l'energie؟ هاد la question لا كاين la كيسيون réponse ماشي مشكل. directement toujours ها. sans réfléchir avec l'équipe nationale ايوا سيدي الله يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة. سون ريفليشير. bien قالك sûr افيك ليكيب ناسيونال. دونك معروفة على سليم بيان سور الحب ديالو للمغرب و سا نونبيش بيان سور يبغي سويسرا لأنه تربى فيها وكبر فيها وتا هي البلاد ديالو الثانية exactement سي بيان سي بيان سي بيان داتخ اموغو ديال المغرب. الحمد لله، برافو عليك. بعدنا ما نسالوك. سي عز الدين قالك شامبيون. شكرا نسلموا على سي عز الدين. قال عز كي داير الدين سي ان الجيريان. تسلموا على لي الجيريان كاملين ياك. سي ان الجيريان عز الدين لازازي. exactement تنسلموا على خوتنا très gentil الجزائريين. un bon بيان joueur سور. Thiago ان بون جوار. ايوا خصنا نلعب معاه ياك سليم. exactement تنسلموا Mounem على سي عز Kegulia الدين. par contre ton وتسلموا على coiffeur il est تسلموا على لي parti en الجيريان. تسلموا على لي الجيريان كاملين خوتنا اترافير سي عز الدين. Mounem تنسد. Kegulia ton coiffeur il est parti en prison ايوا tu te moques de moi Mounem اه. tu te moques de moi شكون c'est le يحسن لك؟ confinement صاحبي les شكون coiffeurs ils يحسن étaient لك؟ fermés او تي في كومون؟ حسينا ما زويناش لا والله لا مزيانه بالله. ولكن كيفاش تدير كيفاش تدير؟ واش شنو تجيبو بتخبيع؟ واش تجيب له كوافير بتخبيع ولا تتصاوبها بيديك؟ انا بيديك هكا ولا هكا ولا برافو عليك. انا بيرسونيلمون والله الا صاوبت بيدي دو فوا. دو فوا هذه واحد دو جور ولا تخوا جور. انا براسي انت شوف والله العظيم انت كي جاتك تحسين. انا براسي زوينه حسنت لراسي. زوينه اه. زوينه ولا حتى جيتيني انا موجود. سامي كيقول لي موجود je veux bientôt reprendre les entraînements ça va être chaud c'est sûr وسامي والله الا شوف راه شيت سامي الدكتور ديالنا. والله الا باغفوا تيطلعوا له دي ماتش. شوف ايوا تبارك الله عليه دكتور كبير. بارك الله وشوف تبارك الله عليه. والله الا باغفوا تيطلعوا له دي ماتش. والله ما تفهم شي حاجه. والله الا باغفوا تيلعب دي ماتش زوينين ومع دي جوار c'est واعرين. vrai ملي c'est كيكون vrai مبيني خاصو غير يتريني. خاصو غير يتريني راه تيكون اون فورم. ملي تيكون اون فورم تيدير دي ماتش زوينين. والله العظيم. ولكن مع والentraînement القرايه ومع داكشي مع القرايه ومع الخدمه ديالو داكشي الله normal يحسن له. normal نورمال. وي. وي. c'est normal ودونك كمل ليا نكملوا. دونك خاصك تربح بزاف ديال لي طورنوا عاد باش تطلع للفوق ياك. عاد باش تطلع تلعب في مع سويسرا en Suisse المجاهدين. عندك 5 catégories différentes فهمتي كتبدا في 20 catégories différentes كتبدا في niveau 1 حتى niveau 20 من كتطلع niveau 20 ما كاينش كثر فهمتي y a pas plus دونك نيفو 20 هو الواعر هو الزوين. كاين 50 ولا 100 joueurs عندهم niveau 20 في لا سويس كامله. في لا سويس كامله كذا. كنت دابا شحال 50 مكلاسي؟ كنت شحال مكلاسي دابا؟ انا 19 18 في لا سويس 20؟ لا يعني في الكاتيجوري الكلاسمون واش 20 19 18؟ حيت قلتي لي من واحد حتى ل 20 انا كان في السويس انا 18 18. دونك سي ديجا با مال 18 مزيان. سي بون ولكن لي 100 بروميي ان شاء الله تكون كلاسي 20 ان شاء الله. كاينه فيه non زوبجيكتيف non ديالك ياك؟
اه En Suisse, c'est différent. Suisse, اه je dois être 50e ou là, c'est 60e, je sais plus. اه Les adultes, كيفاش؟ c'est compliqué le système en Suisse, il est différent. ولكن قلت لي من A حتى ل 20، من 1 حتى ل 20. هذا هو الكلاسمون ودونك ومن يمكن لك بعد توصل، يمكن لك توصل ل عندك 20، يمكن لك توصل ل 20. ouais, mais après عندك le ranking واحد آخر encore كاين le classement اه والranking. اي حنا المهم يوصل لينا ل 20، وديك الساعه نهضروا على داك الشيء الاخر. حنا المهم بغينا كتوصل بعدا ل 20. Voilà. ايوا ان شاء الله تكون عندنا معك شي انترفيو واحده اخرى ان شاء الله، وتكون ديجا في 20 ان شاء الله، ياك با سليم؟ إن شاء الله. زير معاهم، شوف زير زير. خلاص. دونك مزيان. دونك ابخي سا دونك بديتي تلعب لي تورنوا اي تو سا. دونك كيفاش جاتك ليدي، اولا شكون اللي كونتاكت دار معاك لو كونتاكت اول مره باش تلعب مع ليكيب ناسيونال؟ كيفاش جاتك ليدي؟ وكيفاش واش انت واش الانيسياتيف جات من عندك انت، او لا جات الانيسياتيف من عند شي حد اخر اللي سول عليك، او لا كيفاش كانت لو كونتاكت ديالك مع مع ليكيب ناسيونال؟ جيت من عندي d'abord. انا je voulais jouer avec l'équipe marocaine parce que ما اها كانش عندي النيفو باش نلعب مع l'équipe suisse au début اها ou même je préférais jouer avec l'équipe du Maroc اها et donc je t'ai contacté déjà au tout début je me اها rappelle باش نلعب اها وهادشي. اها Ensuite j'ai contacté un membre de la fédération. اها Galoulia, c'était compliqué ou la marche entre la fédération ou l'association, je me rappelle plus فوالا exactement. باسكو داك الوقيته كانوا دي بروبليم. اها Exactement, ماشي voilà. مشكل، ماشي مشكل، ولكن كيفاش بديتي؟ اها Ou ensuite, la première fois, ils m'ont appelé باش نلعب le tournoi, les championnats d'Afrique en 2016 في Alger. في الجي، فوالا في الجي. هذا دونك هما شكون اللي الاول. اتصل بك؟ رضا وقيلا جو بونس، ولا شكون اللي كان اتصل بك؟ كاين غدا بن جلون وغدا عبد الله. رضا عبد الله. اها مزيان. دونك شكون اللي كان مشى معاكم لهاد الشامبيون دافريك اون الجي؟ كان لي جوار ديال الكاف. شكون هما اللي كانوا مشاو معاك؟ دونك هذه جونيور، هذه كانت جونيور، هذه كانت كادي واقيلا. كادي مازال. كادي. كادي مازال. اها. دونك شكون هما لي جوور اللي مشاو معاك في ليكيب ناسيونال؟ كان لو روا كاميل عمر اها. بدري ou عمر les autres joueurs. بدري. Je me rappelle plus de leur prénom, wallah. Je me rappelle plus اها. exactement. Mais اها. c'était Omar Badri ou Camille Leroy ou Anna. Ou encore d'autres joueurs, mais le CAF. ديال الكاف. اها. Ouais. دونك تنسلموا على هاد لي جوور، تنسلموا عليهم. فوالا وكوم اونترينور شكون اللي كان مشى معاك؟ Normalement, Mounhaim كان خاصو يجي معنا, mais اها. il était bloqué à l'aéroport, donc c'était, si je dis pas de bêtises, Reda Abdallah. مشى معاكم رضا عبد الله على ليبوك. Exact. بروميير بارتيسيباسيون شي ريزولتا كان فيها شي كلاسمون زوين؟ La première, par équipe, quel classement, ماشي زوين, mais c'était pour la première compétition, سي درنا نورمال. درنا sixième ولا شي حاجة هكا. دونك كلاسيتو سيزيام في لا بروميير بارتيسيباسيون ديالك باغ ايكيب كادي. اها. شامبيون دافريك. دونك غادي يجي لانديفيديوال، غادي تلعب في لانديفيديوال جوست ابخي، ياك؟ Exact. اها. وسا درت ايتي كومون؟ 14e. 14 واش هادشي Ouais, اصاحبي؟ واش 14 واش هادشي اصاحبي؟ premier tournoi. اه تنضحك معاك، تنضحك معاك، سي نورمال. اول مره سي نورمال. Ouais. فوالا دونك هادي الشامبيونات دافريك اون الجي. دونك جوست ابخي شنو كان في مع ليكيب ناسيونال ابخي؟ L'Open d'Agadir. كان لوبن دا غادير، ماشي هذاك اللي كنا فيه Là, اونصومبل؟ واحد اخر 2016. قبل منه، 2016. Là, 2010. كان و- وهذا درت ها. troisième في individuel cadet.
واو مزيان برافو. اها. والتروازيام في باغ ايكيب مع ثالث عمر باغ ايكيب. بدري. شحال؟ تخوازيام مع عمر بدري. تخوازيام باغ ايكيب الدوبل وتخوازيام بالانديفيدويل. اكزاكتومون. اه لعبتوا حتى الدوبل. الدوبل ما درناش ريزولتا. اه دونك شكون اللي كانوا معاك في ليكيب ناسيونال هذيك الوقيته في اكادير؟ تو لي جوار ديال كاف كان كان في كميل. لوبان اكادير كلشي اكزاكتومون وكلشي جا باش يلعب. آه. كان شامبيون دافريك في تونس مع رافيق. هادي جي اوبليي فوالا. اوسي. الشامبيون دافريك اون تونيزي مع رافيق. كوتش رافيق. اييه ها هو كتبها السي رافيق، كتبنا شامبيون دافريك اون تونس اون تونيزي. اييه. مشيتي مع السي عقيدة رافيق، راه نهار كبير هذا ملي مشيتي معاه. داز باين داز زوين داك السفر. كي سيتي دازت. سامبا والله. سيتي سامبا. ياك. سيتي اه سامبا. وي. مزيان اسيدي. شنو كانت هذه شامبيون دافريك بيان سور، شامبيون دافريك حتى هي. شامبيون دافريك. مزيان. دونك جوست ابخي جات سلطنة عمان واقيلا جو بونس لا، ولا كان شي حاجة اكزاكت. قبل. لا شامبيون معاك. كانت سلطنة معاك عمان. ملي كنا مشينا لسلطنة عمان. مع أه. الشتالي. كان سامويل فشتالي. كاميل وكانت انت. لوروا. وكاميل لغوا، وشكون اخر كان؟ آه... كانت نو. كانت ايناس اوطولا واقيلا، ايناس اوطولا ياك لا. اها ونهى ديانا. ونهى ديانا. اكزاكتومون. صافي هادشي اللي كان وفي لي جوار، هادشي اللي كان، هادشي اللي انت وكاميل وسامويل سي وفشتالي تو. سي تو. اه انت وسامويل. فوالا. دونك سلطنة عمان كانت بطولة، كانت بطولة ديال كأس الاتحاد العربي. وبيان سور اكزاكتومون. كنتو درتو فيها دي ميداي، لعبتو فيها مزيان باقي عاقل. لعبتو درتو اه دي ماتش واعرين بزاف. انت دوبل. كنتي في الدوبل تكلاسيتو، خديتو. تخوازيام. هادي عمان وي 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 تخوازيام. عمان. بونز. وي درتو واحد الدوبل اكزاكتومون. واعر بزاف ميداي دو كونتخ برونز. كونتخ آه. كونتخ لي زيراكيان واقيلا ياك. سي جو ايراكي. مو رابيل. ايراك وي. ولكن راه ربحتو قبل منا لي ليباني، وربحتو قبل منا عمان. كام واحد. آه. آه. وفي الانديفيدوال في الانديفيدوال كتشوف كارت فينال جو بونس. كارت فينال. كانت فينال كارت فينال. وكان سي ولكن جافي. هادشي كانت عندك با دو ماتش با مال دو فوا كانت آه. عندك باقي تنعقد. الا آه. كنت ربحت والله. كنت نلعب مع فشالي. في الانديفيدوال ياك. لحقاش كون ربحتي غادي تلعب مع الشالي في الدومي فينال. اكزاكتومون. سي سا لو سبور، واش غادي دير؟ Ouais. تتوقع شي باش ما كاين دونك. ما كنسمعكش مزيان. Je t'entends pas آه، bien. قالك Allô. السي رفيق قال لك تبارك الله عليكم اخوتي منورين. الله يوفقكم ويحفظكم، تبارك الله على السي رفيق البطل ديالنا، بطل الابطال. كان معنا فريد سعيدي. واحد واحد grand joueur algérien. ها. Allô. ها. السي زكريا جميل. يا بونز. شادي. Je t'entends ايناس pas. عينوها. هشام غنيم سلام، قال لك سلام سلام سي هشام. الوغ نور سنوني سالو. نور سنوني سالو. منى ترسلت. Vous pouvez nous donner votre retour d'expérience sur les derniers Jeux d'Afrique en tant que joueur, En tant Salim, que joueur et en tant qu'entraîneur. et en tant qu'entraîneur. واخا غادي نهضروا على les Jeux D'accord. d'Afrique d'abord tout de suite. Ah. Hein. Farid Saïdi, super champion. Donc là, c'est فريد maintenant il واحد joue. joueur algérien Hein. qui Saïd لعب Marouf معايا في maintenant فرنسا. joue.
في quel niveau? Mustapha, سميت l'équipe ديالك la دابا اللي connexion. معليش شو كتجي. سميت لو كلوب ديالك دابا اللي كتلعب فيه. كان في سويسرا كنلعب في الدوزيام ديفيزيون. سميت لو كلوب ديالك. لانسي. لانسي سيتي دي لانسي. لونسي. وكنلعب وكنلعب de temps en temps en France, mais c'est pas, je fais pas beaucoup de compétitions. Je joue plus en Ouais, Suisse. ouais. Samuel Fchali قال لك on avait perdu contre l'Égypte en double. Ouais, Exactement. c'est bien, ouais, c'est bien dommage. Hicham Rounim, les Les résultats de résultats, cette année. Euh, voilà. Si Yalla, Hicham, Jobo. les résultats en Suisse et au Maroc, les deux, Les بجوج. résultats en Suisse. Moi, j'ai daté des résultats en Suisse. Parce que le Alors en Maroc, Suisse, d'abord, les... مازال ما كاينش شي compétition. يلا les Jeux d'Afrique وغادي نهضروا عليهم دابا شويه نهضروا les Jeux d'Afrique. Donc en Suisse, Alors, hein, en Suisse, les derniers championnats suisses jeunesse, hein, junior, moins de 18 ans, درت quart hein, de finale في l'individuel. hein. خسرت 12-10 cinquième set في الquart de finale. درت 12-10 5e. Ah ouais, dommage. Mhm. vice-champion suisse في الدوبل Bravo. Hein. وفي الدوبل ميكست. Ah ouais, c'est des madame Salk. Bravo, Alik. في C'est très bien. moins de 18 ans. Hein. Voilà. Donc, نجيو دابا الشامبيونات d'Afrique, les Jeux d'Afrique. Les Jeux Jeux d'Afrique. d'Afrique اللي دازو فريمون واعرين بزاف زوينين بزاف. دازت هادو واحد la- inoubliable. Hein. inoubliable. L'avant, le pendant ou l'après. كلشي. Voilà, ماشي غير وسورتو la لافون حتى compétition. لافون. لا بوندون كان واعر. وهاد نهضروا L'avant, le دابا دابور. pendant ou l'après. ما كلشي. تنشوفكش ما تنشوفكش ما تنشوف. فوالا. دونك دابور كنا مشينا لو ستاج في Exactement. فران. اي فران. الوغ عاودينا على شويه على ستاج في فران كيفاش داز. داز حمق ياك. فو ها فو. ستاج فو يا صاحبي. ستاج فو. لا بيسين سونا. كلشي. شي Alors le stage آه، c'était c'était pas un stage très très bon نعاودو mais شويه. on a pu s'entraîner quand même malgré malgré le fait les كان وي le stage les conditions كانت vraiment très bien. شنو t'as dit اها quoi les conditions كانت vraiment زوينين اها السنتر ديالي فعلا واعر مع la nourriture مزيانه و les conditions de jeu حتى هي c'était bien pour s'entraîner. درنا واحد ستاج une semaine ولا 2 semaines 2 semaines اها. ودرنا un tournoi de qualification, اييه ان تيست ان تيست un داكشي. test باش نعرفوا شكون اللي il va rester وشكون اللي غيمشي. اها. وبهذا شكون اللي غادي التيست يبقى لا سيليكسيون شكون اللي غادي يمشي بحالو. اها. اكزاكتومون ومن بعد هذا يعني التيست كانوا درنا با مال جوار ياك. يعني كانوا بزاف ديال لي جوار اللي جاو باش عاد نختاروا منهم لا سيليكسيون. سي سا. اكزاكت كان 10 جوار ياه. ولا ومن هاد لي 10 جوار ثلاثه ولا دو ولا لا ما عرفتش حبل 3 أها. ولا 4 جوار مشاو. اييه. جو رابيل كو سي راه مصطفى وسي هشام غنيم كنا مكلفين بالمنتخب Mhm. النسوي. وسي الصواف عبد الغني كان مكلف بالمنتخب الرجال كبار. دونك كنا ان ستاف دو تنتا 3 entraîneurs. فوالا. دونك دار لكم لو تيست. تنتا كنتي مع. دار لكم لو تيست.
وي كنا توس انصومبل وي بيان سور، ولكن غير هو كان مكلف بكم يعني، خصوصا كان معكم هو اللي كان قابلكم يعني على 100%. Exactement. دونك كان دار لكم لو تيست. دونك جيتي انت الاول، ياك شي جو مرابيل. Ouais, دونك ربحتي exact. كلشي ربحتيه. دونك جيتي انت الاول. شكون الثاني؟ كريشل. ريشل. كريشل. كريشل ثاني. سعد. سعد ها. ورافق. سعد. سعد سعد. ورفيق. ما كانش كاتريام. منعم بيان سور، ما كانش لا لعب منعم لو تيست، بيسكو ما كانش يمكن له يجي في ذاك الوقيته. وفي لو نيفو اكزاكت. ديالو داكشي دونك كان ديجا اه كاليفي كاليفي. ليكيب ناسيونال يلعب معاها. دونك تختاروا لي تخوا بروميي. دونك كان واحد التنافس كبير، ديما تنقولوا كان واحد التنافس كبير ما بينكم. كان فريمون نيفو قريب بزاف. مهم. فوالا. دونك دازت الاستعدادات زوينه في فران. ضحك نشاط. يا سلام. لا ديسيبلين كانت الناس في الوقت، الفريق في الوقت، كلشي كان داز زوين. دونك مهم. وصلت الوقيته ديال لي جو. دونك وصلت الوقيته ديال لي جو. compétition آه، inoubliable. هي كومبيتيسيون انوبليابل بيان سور. وصلت الوقيته ديال لي جو. دونك دخلتي انت في ليكيب اللي كان فيها انت منعم تيرسلت، سعد زين العابدين، قريشل. وكان معكم حتى تيو. تيو malheureusement تيوفيل. ما لعبش. مالوغوزمون ما لعبش تيوفيل، مالوغوزمون باسكو الوريقات ديالو ما جبدولوش. ايوا مالوغوزمون سي با غاف. سي بيان دوماج. كل لاعب حتى هو كون غادي يعطي واحد لو بلوس ليكيب ناسيونال، مي سي با غاف. دونك Exactement. عاود لينا دونك على اول ماتش غادي تلعبوه. دونك Ouais. كونتر كي لعبتو؟ كونتر كي Donc الماتش الاول كنا تلعبوه؟ في الجروب ديال لا تونيزي و ساوث اه. افريكا. دونك ساوث افريكا، Où تونيزي. on a vraiment le Maroc, on a fait les garçons 18e, ça veut dire la dernière équipe. وي الكلاسمون فهمتي؟ كان خايب، كان مع Ouais. الاخرين بيان سور. جو Donc, مغابيل. le tirage ما دونك كانش vraiment دوكو جاكم تيراج صعيب. exactement. Où لعبنا premier match contre la Tunisie. اها. Hein? دونك البروميير La ماتش ديالكم كونتر Tunisie. لا تونيزي. Il me اها. semble contre la دونك Tunisie. بروميير ما في ماتش شكون اللي Tunisie ou دخل la يلعب؟ Tunisie. دونك شكون اللي لعب Premier الماتش الاول؟ منعم. match le double double. ولا انت وقريشل. أنا exactement. Exactement. فوالا. دونك ديما قبل ما نجاوبوا، ديما معنا السي سليم كرم، جوار د ليكيب ناسيونال ومحترف بفرنسا، محترف بسويسرا. دونك اللي بغى يعطي شي اسئله ولا هذا، ولا يعطي شي دي كيسيون ولا شي حاجه، مرحبا. سي سفيان قال لك سي مصطفى Merci تهلا Farid. ليا سالي. تهلا ليا بسليم. الله يودي سي سفيان، احنا ديما مهلين فيه. سليم راه عزيز Merci علينا. سلام merci سليم Farid. رمضان Salut. كريم. كريم. Farid, Salim, un bon Merci. joueur, un jeune en pleine progression, à faire confiance pour faire des résultats avec l'équipe nationale. Allah dit merci beaucoup, si Farid Merci à Saidi. Farid. Avec فريد plaisir, أخويا. واحد بارتنير ديالي في الكلوب، وكان جوار ديال الله ليكيب يعطيك ناسيونال الصحة. دالجيري. سيدي منعم سيدي كيغافل عليك. بيان. تعرف بيان بزاف. منعم. ايوا ان اه شاء الله نتلاقاو ان شاء كيعرفني. الله في شي تورنوا، ولا ان شاء الله نتلاقاو une autre fois ان شاء الله ان شاء ونسلموا الله. عليه. و un petit افيك coucou بليزير. nos amis algériens ou tunisiens كلهم تسلموا عليهم. فوالا. دونك بروميير ماتش كان دوبل انت وقريشل. اها. اكزاكتومون. لعبتو. دونك شنو درتو في لو ريزولتا في ذاك الماتش ديال دوبل؟ دوبل كان ماتش خسرنا زوين. 3-0. زوين 3-0 مي كان. خسرنا ولا لعبتو 3-1 ما زوين ما عرفت. خسرتوش. 3-0 3-0 ولا 3-1. دونك 3-0. جوست ابخي شكون اللي دخل؟ ابخي دخل منعم. دخل منعم كونتر داك آه، السميمر ديالهم، داك السميمر. صغيور دار واحد وداك الماتش تيلعب زوين. زوين. اه وسورتو دابا الوسط تيلعب زوين بزاف الوسط، انا شفتو اول مره تنشوفو.
جو كونيسي با زعما افون، ولكن شفتو اول مره تنشوفو في هاد لي جوز افريكان. والله العظيم الا فاجئني، تيلعب مزيان. قالوا لي راه بروفيسيونيل في شي بلاصه، كان ما عرفتش فين، جو سي با فين. هو هو الشامبيون d'Afrique ديال moins de 21 ans. Il y a quand كان جونيور هو تونيزيان champion هذاك d'Afrique moins de 21 ans. وي والله لا ما Le petit. تسالوش. Espoir. آه. رجاء، سلام رجاء، تسلم عليك. دونك آه. دونك لعب مع Et منعم، ربحوا ان تري بون ماتش كان ما بين منعم ouais. وداك لو تونيسيان. 3-1 ولا المهم 3-1. المهم لو سكور كان صالح ديال المنعم، ولكن ملي باقي Ouais. عاقل عليه هو لو ماتش كان زوين بزاف، لو ماتش ديالو كان زوين بزاف. Ouais. دونك ان بارتو. مع غادي تدخل انت البوبليك. اساليب. دونك غادي تدخل انت دابا اساليب، ولا غادي Exactement. يدخل كريش؟ شكون غادي يدخل؟ Euh, Krichel, je crois. دونك دخل كريشل كونتخ Ouais. ادم حمام جو بونس ياك. Exact. Score ديال 1-1. دابا سكور 1-1، ودخل قريشل مع ادم حمام. Ouais. وتبارك الله Adam عليه، Hamam. دار واحد Match الماتش زوين. très دار واحد joli الماتش match. زوين بزاف، راه حنا شفناه دابا في الفيسبوك. Ouais. راه بارطاجاه في الفيسبوك، واحد Très تري beau بون match. ماتش. فوالا، ماتش واعر بزاف Ouais. فيو كو قريشل كما كنعرفو كاملين كان بليسي في ليبول ديالو، ومالغري سا وتقاتل مسكين ولعب مزيان. فوالا، Mhm. برافو عليه. مي مالوغوزمون خسر داك لو ماتش ديالو، هي 2-1. Adam, c'est دونك un bon joueur. 180 mondial. وادم، بيان سور تنسلموا عليه ادم حمام، تنسلموا عليه، وتنسلموا حتى على خوه قداره. تنسلموا عليه بزاف Ouais. بزاف، قداره صاحبي بزاف. قداره دوزت معاه سنين وسنين، وعندنا مع ذكريات اونصومبل في لي ديبي ديالي وداك الشيء. دوزت مع قداره تبارك الله، وعندي مع دي بو سوفنيير. تنسلم عليه بزاف، وتنسلم على نوزامي تونيزيان. دونك Salut. دونك ادم حمام بيان سور تيلعب مزيان، Ouais. بروفيسيونيل. لعب في لي جوز اولمبيك ديجا، و جو بونس راه كاليفي حتى هاد المره هادي، كاليفي لي جوز اولمبيك. دونك سي ان Mhm. بو جوور، Très bon joueur. تري بون جوور. فوالا هادشي اللي نقدر. Très beau دونك match. خسر معاه، لعبوا ان Mais تري بون ماتش. avec fierté. Ouais, avec fierté, il a perdu le match. دونك C'était un gros موراه جوست ابخي دخلتي انت تلعب كونتر داك لوتر تونيزيان كي سابيل Kerem. تا تا تامر ماميا ياك. لا. Kerem. Srewal. J'ai joué contre le petit. اه وي ان اوتر. وي لو بتي لعبتي معاه. دونك لو سكور سا ايتي 3-0 ولا 3-1 ربحك، ولا خسرت 3-1. 3-1. ولكن كان ماتش واعر بزاف كونتر لا تونيزيا. انا باقي تنعقل مع المشجعين الى عقلتي. Ouais, je me الناس rappelle. تيصفقوا تيشجعوا يغوتوا، ولا Je مامون me ديالك حتى هي rappelle. كانت حتى هي علي. هادشي كان داز واعر. دونك هذا الماتش الاول كونتر لا تونيزي خسرناه 3-1. دونك غادي يجي Voilà. الماتش اللي موراه. شكون الماتش اللي موراه؟ لا Ah, juste واخيرا après. سود افريك جو بونس. Sud-Afrique. لا Exactement. South دونك Africa. سود افريك هذا كان ماتش Exactement. زوين بزاف، كان ماتش زوين بزاف Ouais. هذا. المقاتله كانت فيه تنعقل. Ouais. Donc, دونك بشحال كنا ربحنا في هذا الماتش هذا ياك؟ 3-1. سود افريك 3-1. ربحنا الأول 3-1. ماتش مع كريشل. ربحنا الدوب. دونك ربحتو الدوبل في الماتش الو. الاول، وداك لو ماتش ديال. وي انا معاك. ولو ماتش ديال الدوبل كان يعني فريمون مهم بزاف. الحمد لله اللي كنتو هو ربحتوه. الماتش لو بلوز امبورطون. كان مهم اكزاكتومون بزاف هاد الماتش الاول الماتش هذا. وي آه. دونك ربحنا 1 الدوب 0 من بعد. 1 0 دخل المنعم. اكزاكتومون. اكزاكتومون تحل منعم الى جوي كونتر هاد الجوار ديال ساوث افريك ممتاز. الاول ديال عقلت عليه ساوث عقلت عليه. افريك. الاول ديالو آه. كيلعب واعر بزاف. عطاه علاش جو تيقلب. كخوا خسر هاد الماتش لا مي كان لا، خسر. منعم خسر. اه وي ياك. جو اي. كخوا الماتش هذا ولكن هو لو سول ماتش كيل ا بيردو هو هذا ديال باغ ايكيب سينو دوماج. كلشي. ولكن عرفتي كان ماتش ولكن راه كان برومي مهم ماتش. رابح.
كان منعم كان رابح، كان علاه Hein? كنت ما غادي يربح لو الماتش ديالو. وقيلا راه سالاو بشي Là, 3 je crois qu'il avait 2 2 perdu. بوان ديكار شي حاجه بحال هكذا، لقاش انا Ah, باقي عاقل. 3-2, 3-2. Ouais, ها exactement, 3-2. لا 3 2، ولكن سيتي تري سيري، انا باقي عاقل. لحقاش Ah, très, très داك serré. الجنوب الافريقي ملي سالا باقي تنعقل، عرفتي، مشى هكذا ونعس في الارض، وبقى شي 20 دقيقه هو ناعس في الارض هكذا. Ouais, ouais, c'était تيسخفو un bon منعم match. بداك Ouais. البيكو صوفت داك. حمقو حمقو منعم داك البيكو صوفت. دونك ان بارتو، شكون اللي غادي يدخل مورا جوست ابري؟ Juste après, juste après un an, là, je me rappelle plus. ماشي مشكل. المهم دخلتي انت ربحتي الماتش ديالك انت Là, ولا. je crois que c'était moi. C'était moi, ouais. دونك شنو Un درتي في an, الماتش ديالك؟ ربحت 3-0. دونك هي 2 1. شكون اللي غادي Exact. يدخل ومن دابا؟ بعد منعم, je crois que c'était منعم ربح الماتش اخو. دونك ربحتو ب 3 1. ربحتو سود افريك 3 1. Exactement. وي Ouais, سوبر. 3-1, ouais. سوبر. Exact. والله الا بخير. الماتش كان واعر، باقي تنعقل وشجعناكم بزاف. Ouais, c'était une والصوص belle ديالنا rencontre. الصوص ديالنا مشى لعقلتي. Piège. Ouais. صافي تتهضر معايا تنقدرش نجاوبك، صافي مشات الصوت. Je كنت me rappelle, je me كنت rappelle. وي وي، والناس كانوا تيجيو من مراكش كازا، والله الا العظيم هذيك ما تسالهم. والله الا الناس جاو يتفرجوا فيكم من كازا، من مراكش، من بارتو. Merci beaucoup جاو encore. يتفرجوا يشجعوكم. تنحيوهم من هنا، تنحيوهم. دونك فوالا من بعد سود افريك. دونك خسرتوا ماتش وربحتوا ماتش بعد سود افريك. دونك هذا كان الجروب ديال ثلاثة، اون ايتي كو 3 في الجروب. طلعنا في اها. التابلو فينال. في التابلو دونك فينال طلعتوا طابلو لعبنا. فينال. لما تلعبوا لعبنا مع لعبنا مع مع الكونغو. الكونغو. مع لا، مع الكونغو. الكونغو برازافيل. كونغو مع برازافيل. الكونغو. وي اه. ماتش الكونغو واعر. برازافيل. ماتش واعر تا هو داز، حيت عندهم داك ماتش مع ديال الدوبل مع سيمو. كن دي بال دو باقي عارف. ماتش. بغوا دي فيرت بال دو فوالا. اكزاكتومون. واللور كان هما هادو. عندهم الكونغو برازافيل، هما اللي عندهم داك وحيد شاهين ياك؟ لا. لا، هذا كونغورو برازافيل. هذيك كونغو برازافيل، هذاك الاخرى كونغو الاخرى. اوكي. اه. اه. بلاتي تسمح لي السي معاذ عطانا واحد السؤال. مصطفى سؤالي سليم، من بعد نيفو مزيان اللي ظهر فيه في لي جو دافريك تبارك الله، شنو الطموح ديالو ونيفو دافريك اذا غاب؟ داك يعني من بعد نيفو الزوين اللي بينتيه في لي جو دافريك، شنو مهم. فين بغيتي توصل ان شاء الله في لافريك في العرب؟ يعني فين بغيتي توصل ان شاء الله؟ شنو الطموح ديالك؟ لحقاش بيان سور خاص يكون عندك طموح. الا ما آه. كانش داك العزيمه وداك الشيء راه ما كاين حتى شي حاجه. دونك شنو انا فين بغيتي توصل ان شاء الله في الفيتور مع ليكيب ناسيونال مع تو سا؟ ليكيب ناسيونال. انا الغاف ديالي ماشي في العرب، مي بلوس في لافريك، باسكو هي مع لافريك اللي غتلعب في لي جوز اولمبيك. دونك انا وي بلوس في لافريك que في مزيان. الكونتينون افريكان كو لي جو عرب وهادشي، باش نتلعب في أها. لي جوز اولمبيك ان شاء الله. دونك Donc, لافريك، بلوتو لافريك. je rappelle déjà que Salim Karam قدر يربح le champion d'Afrique. Je dis bien le champion d'Afrique. À l'époque اللي كان في الكاتيجوري ديالك ياك كان كادي هو ولا كان معاه كان نفس كاد الكاتيجوري؟ كان كادي، كادي. مي فيس شامبيون جونيور، ولا جونيور، ولا في باري جو سي فوالا. مي ان تو كا شامبيون دافريك. Ouais. ou dixième دونك mondial كان في la catégorie. دونك كان champion d'Afrique كادي وفيس champion d'Afrique junior ياك؟ Par Si je dis pas équipe. de bêtises. Ouais, Ah, exactement. donc وقدرتي تربحوا الحمد لله. وقيلا je me rappelle 3-0 là ولا Là, 3-1. 3-2. 3-2. 3-2. 3-2 في 3-2. اكادير. 3-2. كنت انا Ah, في وياك Agadir. والحمد لله. آه. 3-2, exactement. برافو عليك. درتيه Mhm. 3-2، كان ان اكسبلوا تبارك الله عليك. Merci. وتما في اكادير في كنت بقيتي بيان سور باغ ايكيب، بقيتي في لا J'ai فينال joué باغ ايكيب. la finale, mais j'ai joué avec un très bon joueur. Hachi aussi, ان c'est تري pour بون ça la جوار. raison. La وي raison لا هو ماشي que. حتى هو كان زوين، Là, حتى انت كنت زوين j'ai صراحه pas joué, ياك. mec.
كان ولكن ان حتى بون هو جون كان معايا. كيلعب زوين. هي شنو سميتو فكرني فيه فانسون بيكا. فانسون بيكار حتى هو تبارك الله عليه كان تيلعب زوين. دونك بقيتي انت وياه اه في اكادير. دونك هذه غير البارونتيز بدناها على اكزاكت. لافريك وداك الشيء وهذا. دونك برافو ملي ربحتي هذا لو شامبيون راه زعما مزيان. دونك ميرسي. خاصك فو يكخوار وكمل تبارك الله عليك ان شاء الله غادي توصل. ان شاء دونك الله. دابا غتلعبوا مع كونغو برازافيل. شنو درتوا مع كونغو برازافيل؟ حنا ربحنا الدوبل مع سيمو، دار واحد الدوبل على فان واعر. تا جوسكا ماتنون كان جو مو رابيل دو بوين ها اللي il a sauvé. كان 18 ولا 17 اه بور نو. ودرت واحد لي فوت، اها ثلاثه ديال لي فوت، انا اللي درتهم. ومن هو بعد سي با غاف. ايغاليتي. هادي ايغاليتي. هادشي في خسرنا البوان دو ديال بارتو. هادشي دو بارتو بارتو. 10. خسرنا البوان ايوا ديال 10. 11 بور كونغو يا سلام. برازافيل، وكان عندنا 3 بال دو ماتش. واو واو واو. عندهم دابا بال دو ماتش لوما. هما بال دو ماتش وعندنا السيرفيس. اها سيمو دار واحد السيرفيس زوين. 11 اها 11 بارتو. ومن بعد 12 11 12 12 13 12 برازافيل. كونغو ديموقراطيك. اها ودار واحد توب ماشي زوين. والاخر دار واحد كونتر توب، وسيمو جا ودار طح واحد. ما عرفتش كيفاش دار في بال دو اه ماتش ديالهم، فهمتي زعما حتى واحد يديرها. هو ودازت دارها. دازت. اه ودازت برافو. دازت. برافو ومن السيما بعد هو هاد تنسلم البوان. عليه راه معنا. راه معنا تنسلم عليه قالك سلام اه مصطفى يا سلام. سلام خاي السيمو كريشال الغزال. نسلموا عليه. دونك كمل لينا. دونك الى ومن سوفي داك البال دو ماتش هي 13 بارتو. اكزاكت. ومن بعد سيرفيس ولا ما عرفتش. ابخي سي ربحنا الماتش. و وانسويت منعم il a joué contre اه واحد جوار، ان بون جوار ديالهم كيلعب في اه فرنسا وهادشي. 0 ساك 3-0. دونك ربحتوا داك الماتش ديال الكونغو. من بعد هذا فوالا. الماتش. بغيت بغيت ربحتوا اكزاكت. الكونغو ياك ربحتوها. دونك من بعد الماتش هذاك شكون غتلعبوا اها. كونتر توغو جو مرابيل. لا غتلعبوا كونتر توغو نيجيريا لا. نيجيريا. لا نيجيريا. اه غتلعبوا كونتر نيجيريا. برافو وي عندك الصح. لا دونك نيجيريا بيان سور ربحتوهم ياك بيان سور. اكزاكتومون 3-0. بوكوا با خويا علاش لا علاش لا ان شاء ان الله ان جور. شاء الله والله الا. ان جور. والله الا ان جور بوكوا با والله الا خاص يكون هذا في لي زوبجيكتيف ان شاء الله والله بوكوا با dans علاش quelques années. لا. حتى هما راهم وصلوا لا باش وصلوا حتى هما وصلوا Mhm. بالخدمه وبلو ترافاي تو سا وبلو سيريو ماتيريال وهادشي اللي كاين. دونك خسرنا مع نيجيريا 3-0. exact. ولو أه soir لعبنا مع التوغو باش نمشيو للشامبيونات دو موند. باش نشوفوا شكون اللي غادي يتكاليفا للشامبيونا دو موند. اكزاكتومون. فوالا دونك كون خسرتو غادي تقول اللي غادي يتكاليفا. اه. واو. وهذا الماتش هذا باقي تنعقل عليه هو احسن ماتش اللي داز من ناحيه اللعب ولا من ناحيه لي زونكوراجمون ولا من ناحيه كل والله شيء. الا داز واحد لي سوفنير فيه واعرين بزاف بزاف هذا لي بزاف. سوفينير. لي سوفينير. آه. tu peux jamais oublier les souvenirs بحال هكا. انا بعدا ما سي. عمري نسى هذاك الماتش واخا ما كنتش لاعب فيه. انت دابا تيجيوني دي فريسون والله العظيم تنتفكر هذاك انا الماتش واخا ما والله. كنتش لاعب فيه. ما تبارك الله الحماس اللي كان وبقيت تنعقل كان جالس حدايا واحد السي سمير واحد الصديق ديالنا من مراكش. فيسبوك سمير سمير ترونسبور عرفتي ولا واحد ترونسبور. ترونسبي سمير ترونسبي فيسبوك والله الا كان جالس حدايا. ترونسبور. وحتى منصف ومهدي تا هما كانوا جالسين حدايا دو ميزامي. والله العظيم عرفتي الحلقه ديالنا مشى لينا قسما بالله الحلقه مشى لينا بقوت اللي كنغوتو تنشجعو وتنغنيو وما خلينا ما درنا. الوغ ندوزو غادي تلعبوا مع غادي ودابا شنو الاحساس ديالكم نتوما ملي كتشوفوا واحد دابا الجمهور تيغوت هكذا وتيشجعكم بزاف ياك بيان سور تيعجبك حتى تزيد كاين دو تموتيفا. سوليسيون. آه. كاين دو سوليسيون. يا تربح يا تربح ما السوليسيون كاينش. الاولى. خصك تربح السوليسيون والسوليسيون الاولى الثانيه غادي تربح. تربح والثانيه خاصك تربح تربح. اكزاكتومون. اكزاكتومون. مزيان اسيدي مزيان والله الا مزيان. دونك غادي يبدا الماتش لعبتو مع الطوغو. دونك بشحال كنا سالينا مع الطوغو بعدا اكزاكت. باش نعرفوا الريزولتا فينال بعدا. 3-2.
3-2 علينا. 3-2 مع التوغو. واو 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 واو. 3-2. آه. آه. دونك منعم شكون اللي جاب لي ماتش؟ منعم ربح. شكون اللي جاب لي ماتش ديالنا؟ اها. منعم لا ربحنا. منعم ربح دو ماتش. ونعم ربح 2 ماتش. وانا ربحت واحد الماتش. ماتش. وانت ربحتي ماتش، هي 3. اه. اسيدي برافو عليكم، برافو عليكم والله الا برافو. ومن بعد ملي ربحنا داك الماتش لا فياستا ياك، ما كان غير اه. افتح يديه في الطبلة وتصور ياك. فرحة كبيرة كانت. سيتي. باش عندنا الشامبيون دو موند. بيان Exactement. سور. Même l'Algérie, c'est pas qualifié. وي C'était. الجيري ما كانش عندهم لا شونس. ما كانش عندهم لا Là, شونس وداك الشيء، وطاحوا في شي بول صعيب. جو me rappelle مي لعبوا مزيان. là, ils ont joué contre le Togo. Ils ont perdu contre le Togo. اه فهمتي؟ وي ils ont Alors, perdu contre le Togo. hein, Ouais. مي كوميم داروا واحد البريستاسيون زوينه وبقاو في لا ils ont fait, فينال. لا ils ont gagné le ils ont double. gagné هما اللي double, ربحوا double. هما اللي Ouais. ربحوا لو دوبل هما اللي ربحوا لو دوبل لجوز Juste افريك. après, برافو عليهم. Ouais. فوالا برافو عليهم، ربحوا لو دوبل كونتخ احمد علي صالح وعصار ياك. عصار. Exactement. فوالا برافو عليهم. دونك ربحنا الطوغو. نشاط. لا فيستا. Mhm. كلشي ناشط، كلشي ضاحك تبارك الله، كلشي عجبو الحال. C'est وكما vrai. قلت البارح ولا البارح لسي محمد، قلت له راه حتى دوك المساعدين اللي كانوا معنا في لاصه اللي كانوا تيجيبوا لنا الماء وداك الشيء مساكن كانوا تيشجعوا وتيغوتوا. Ah, والكينه كتغوت الا عقلتي الكينه حتى هي tellement. كتغوت وتشجع. واتي تو Ah, المون والله العظيم. كلشي. expérience mémorable. Mémorable. انا عجبني بزاف الحال وفريمون. كانت اكسبيريونس واعره بزاف. نشوفوا السي معاد شنو تيقول. رمضان كريم سليم بوغوس. تحياتي Merci. لغزال مصطفى على هاد الفكره الزوينه. سؤالي الثاني بالنسبه ليك، ساكن في اوروبا، ما كتفكر بلاتي فين مشى. الوغ بالنسبه لي ساكن في اوروبا، ما كتفكرش انك تمشي دوري اخر تلعب فيه باش تقدر تطور اكثر من المستوى ديالك. الوغ السؤال ديال السي معاد قال لك دابا انت بيسكو ساكن في الاوروب، واش Mhm. بيسكو دابا عندكم لو تخان داك الشيء قريب، كلشي قريب لك لا سويس، واش ما كتفكرش انك تلعب في شي يعني في شي دوري واحد اخر، في بطوله Ah, واحده اخرى، بطوله que- واحده اخرى que- بعد بطوله فرنساويه ولا هذا بيسكو ah, زعما عندك القضيه قريبه شويه شويه. ouais. واش ما Quel- تزيدش je, في هاد je- الايديا هادي؟ واش زعما غادي تبقى غير في لا سويس ديما، ما كتفكرش انك Non. Ah, j'ai compris sa question. Inch'Allah, أه. si je peux m'améliorer, avoir un meilleur niveau, on l'a fait les meilleurs championnats avec plaisir. Mais d'abord, عندي l'école مدرسة فهمتي. donc خصني نسالي المدرسة مزيانة ومن بعد ان شاء الله. شحال دابا إن شاء بقالك ان شاء الله. الله في ليكول؟ شحال بقالك في ليكول ان شاء الله وتسالي؟ un an, une année. وما بقاش ان شاء الله. ودابا شحال عندك من عام دابا تبارك الله؟ شحال عندك دابا من عام؟ 18. 18. ايوا تبارك الله راك تي اونكور جون، مازال المستقبل إن قدامك شاء تبارك الله. الله. عندي ما يتسالك. مع هاد لو نيفو تبارك الله ديالك تبارك الله، مع 18 طون ما عندي ما يتسالك. مازال ان شاء الله. الوغ سي محمد قريش قالك سليم a gagné le dernier match contre le Congo. Oui. Le قالك Togo, il a le gagné le Togo, dernier. le Togo. Le Togo واقيلا. Le le Togo Togo. بغا يقول le Togo. دونك ان دوبل منعم، واحد سليم، وواحد كونتر لو double. كونغو. لو ربحنا دوبل. الدوبل. ربحتو الدوبل. exact. فوالا كنتو درتو ان تري بون ماتش. ايوا تحياتي لكم فريمون الصراحه، تحياتي لكم. كنتو ابطال و فريمون شرفتوا المغرب والرايه ديال المغرب. وهكذا تنبغي انا دائما لي جوور اللي يكونوا تيحملوا القميص الوطني ضروري يتقاتلوا في لا طابل Mhm. فهمتي. بغض النظر على شنو كاين ولا هذا، راه خاص تيمثلوا المغرب وتيمثلوا الرايه الوطنيه وتيمثلوا بزاف ديال الحوايج. دونك ان شاء الله
Allô? Le nouveau système de jeu. Le double en premier. قال لك سي Ah, هشام c'était يعني important. كان كان كانت هذه القضيه هذه كانت هذه القضيه هذه ديال Mhm. لو دوبل هو الاول. كانوا داروا واحد سيستم جديد لاول مره تيدار، اللي كان جديد على المنتخبات C'était كامله، important. اللي هو كيتلعب سي تري امبورطون. كيتلعب الدوبل هو الاول، وعاد تيتلعب السامبل. تحيه كبيره لسي سامي خروف، ها هو معنا، صديق Salam ديالنا Samy. وحبيبنا من الجزائر. سلام خويا Grand سامي، joueur. توحشناك بزاف. اه وي كون جوار وتبارك الله عليهم، حيحوا في لي جو دافريك وداو لو دوبل. هو وفتاح، هو ماشي فتاح، هو وسفيان كونتر لي زيجيبسيان. عرفتي داروا واحد بيرفورمانس واعره بزاف. Ouais. والله الا توحشناكم بزاف، وشابو ليكم عزيز وغالي. وما دوزناش معاه خليل، تا هو دوزت معاه تبارك الله. سامي تا هو راه من قدماء المحاربين. سامي تا هو من لي زونسيان كومباتون، تبارك الله عليه. مازال يعطي ان شاء الله، ونشوفوه هو نشوفوه شامبيون دافريك ان شاء الله، بوكوا با. ديال خويا Inch'Allah. مصطفى صافا، ان شاء الله تكونوا بخير. صحة رمضانك، صحة رمضان خويا سامي الغزال، ورمضان كريم وصحة فطورك. وسلم لي على الاخوان كاملين تري بيانتو ان شاء الله حبيبي، تري بيانتو نشوفوا ان شاء الله. فوالا. ايوا سيدي سليم، دونك دازو دي جو واعرين بزاف، Ah, دي ايموسيون. كلشي داز les... زوين بخير. en plus au Maroc. En plus au Maroc, Terbat. l'argent de poche en plus, hein, كان زوينه l'argent de poche. ياك العفريت. خدينا دي كادو et tout ça. والله لا صافي بليزير. ايوا سيدي والله لا صافي بليزير. والله نهار كبير هذا اللي تلاقيناك وخدينا معك Ah, هاد الانترفيو هذا. avec, وصافي avec بليزير. plaisir, وانا moi aussi. جو انا دو مون كوتي جو تونكوراج اخويا. مازال تعطيه 18 طون، مازال صغير بزاف. مازال تعطيه ان شاء الله. سالي قرايتك بيان سور هي الاولى، وعطيه في الهوايه ديالك، عطيه فيها جوسكو بو ان شاء الله. اي بوكوا با Inch'Allah. توصل ان شاء الله. ان شاء الله Inch'Allah. توصل شامبيون دافريك، ولا توصل لذاك En, الطموح ديالك، وان شاء الله. Inch'Allah. بوكوا با. En finale contre, en finale contre Mounaïm ou la Samy. لا Ou بوكوا la با Simo, وفينا ou ان la, شاء الله. entre سامي ولا Marocains ou la مغرب. Algériens, Inch'Allah. المهم مغرب يونايتد ان شاء الله، ماشي مشكل. كلشي خاوه. ان شاء الله ان شاء الله. وسيدي جو تو ريميرسي انورميمون، Merci وشكرا à toi. بزاف ليك. Merci à toi, Mustafa. ونهار زوين هذا كان. وسلم لي على الوالده بزاف بزاف بزاف. مسكينه حتى هي شجعتك بزاف لي جو اخيك. Ouais. شجعتك بزاف سي جو مغابيل. فوالا دونك Mhm. ديما تابعك، تبارك الله عليها والله يحفظها. يلا ويحفظك اخويا. دونك اللي بغى دابا سامي خروف، توحشناك يا خويا. توحشناكم يا خويا، والله الا حنا توحشناك خويا سامي. والله العظيم اخويا توحشناك بزاف بزاف. وانا جو دي سامبلومون تري بيانتو ان شاء الله نشوفوا، ضروري غنشوفوا في القريب العاجل ان شاء الله في شي كومبيتيسيون، وندحكوا ان شاء Inch'Allah. الله بيان سور. ديما خاوه Gros. خاوه، وتشجعوهم وتيشجعونا. Moi, surtout. توحشنا. Ouais, c'est sûr, il faut croire en soi. C'est important. وي سلام تو لي ماروكان، تو لو ماروك. تحياتي لك خويا سامي، وسلم لي على كاع الاخوان وصحابنا ديال الجزائر، كلهم سلمنا عليهم. فوالا قال qu'il faut y croire surtout. سامي قال qu'il faut y croire. C'est important. فوالا لا Exact. غيزون اخويا. فوالا راه عارف شنو Mhm. تيقول، راه سي ان تري غون شامبيون. Même si الناس يقول لك tu vas pas y arriver ou là. لا والو. الناس ديما، شوف Ouais, الناس ديما ما خصكش تتبع. ouais, فهمتي؟ ما خصكش تتبع exactement. ديما الهضره. خاص ديما تتبع الحاجه اللي هي بوزيتيف. فهمتيني؟ ديما حاجه اللي هي بوزيتيف وحاجه اللي هي نيجاتيف بيان سور. لا ضروري تلقى واحد اللي هذا فين ما مشيتي اي مجال تلقى ضروري شي واحد اللي كيهبطك ولا هذا ولا. انا ما كاينش. انا ديما تنتبع الناس اللي هما بوزيتيف وباغيين يوصلوا، هما اللي خصك تتبعهم. والناس اللي ما باغينش يوصلوا هذاك شغلهم، الله يسهل عليهم والله يحفظهم وصافي. دونك اللي بغى يتبعك فين يتبعك دابا، يشوف الاخبار ديالك
عندك شي شان يوتيوب، عندك شي لاباج، عندك شي، ولا شنو عندك الفيسبوك؟ نشوف نتبعوك في فيسبوك. ولا ما عنديش ما عندي. دابا انا صحابي كيتفرجوا فيك، فين الا بغاو يتبعوك فين يشوفوك؟ يشوفني يشوفني منين نجي للمغرب انا نشوف. لا لا لا، تهضر انا خلينا تهضر انا في سوغ انترنت. فيسبوك، عندك فيسبوك يتبعوك فيسبوك ياك؟ دابا كاين لونترينور ديالي الكسندر بيتون، هذا هو اها. لونترينور ديالي في الكلوب ديالي. الكسندر كنسلم بيتون سالو تنشوف. اليكس. آه. كيهضر السلام فرونسي. عليك. سالي. اونترينور وي. تري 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 بون اونترينور. وسلمنا عليه ولا ما بزاف. عنديش. Alex, il te passe un grand bonjour. Et non, c'est ما عنديش باج فيسبوك وهذا الشيء لا عندك مازال. دابا خلاص غير الكونت ديالك فيسبوك. دونك اللي بغاك يصيفطك اه انفيتاسيون ولا هذا يعرف عليك كل شيء، اللي بغا يعرف عليك كل شيء exact. تبعك في الكونت ديالك فيسبوك. فوالا. ولا يشوف لي دونك فيديو في انترنت. فوالا ولا. انا راه تنبارطاجي ديما هاد لي فيديو، تنبارطاجيهم في اه لاشين ديالي في يوتيوب. دونك مصطفى ريمال. دونك مصطفى exact. ريمال MOSTAFA ريمال RE2MAL. Ouais. دونك مصطفى ريمال Samy, اللي بغى ouais. اللي بغى يتفرج Samy, في لي فيديو ولا هذا يدخل يتفرج ويتابونا في لاشين. يتابونا في لاشين عندي ويدخل يتفرج في الدراري في Samy, الاخبار. دونك Samy ثاني Kegoulina, شنو قال ثاني؟ dans ma vie, je ne pensais jamais que j'allais être champion d'Afrique aux Jeux africains en double, mais tout est possible. Bien sûr. فوالا il a raison. Il a raison خويا. Exactement. tout est possible. Il faut toujours y croire, il faut toujours être Ouais. confiant. فهمتيني والله العظيم. انا يعني حتى حاجه ما انت تشوف دابا تبارك الله لي زيجيبسيان فين وصلوا، لي نيجيريان فين وصلوا في العالم. داك لي جيبسيان تبارك الله، داك الصغيره فين وصلت تبارك الله حتى هي وعاد باقا صغيره. Ouais. دونك علاش لا؟ بوكوا با علاش؟ انا جو سوي الجيريان، Non, جو non, سوي jamais. ماروكان، جو سوي تونيزيان. فهمتي نقدر نوصل، نقدر نربح ميزو تاني، نقدر نربح اي واحد. علاش خصني تنكون Inch'Allah, bien sûr. تنكون شي واحد اللي تزاديت في الجابون عاد باش نربح، عاد باش نكون كلاسي في Non, العالم. لا. exact. يفو اتر كونفيون. خص تكون ثاق في نفسك، والثقه في النفس هي اهم حاجه في هادشي كله، بلوس لونطريمون بلوس Exact. تاكتيك بلوس داكشي كله الاخر. العزيمه والاراده ولا كونفيونس ان شاء الله، وراه تو اي بوسيبل والله Inch'Allah. العظيم. C'est vrai. ان شاء الله. Inch'Allah. آه. سيدي ميرسي بوكو سامي Merci خويا، à toi, ميرسي بوكو Mustafa. الاخوان كامل. ميرسي بوكو الاخوان كاملين اللي يتفرجوا فينا. Ouais. Merci à vous. وكان هذا النهار هذا عندنا انترفيو مع سليم كرم، الجوار ديال ليكيب ناسيونال ديال التنس دو تابل، وبروفيسيونيل في سويسرا. تبارك الله عليه، وتبارك الله Merci à على toi. كاع الاخوان اللي دازوا معنا. واش تدي اخويا بون كوراج و تري بيانتو ان شاء À الله. bientôt. Merci à toi. ورمضان كريم. رمضان كريم Toi aussi. وباش ما تمنيتي ان شاء الله. شكرا. صافي Merci à toi, حبيبي. Mustafa. يلا تهلا لي سلامة. في راسك. تري بيانتو سلامة ان شاء تنشا. الله. Allez, سلامة. merci beaucoup.